السلام عليكم. في هذا الفيديو نكملوا الكوريكسيون ديال ليكزارسيس ديالنا. كنا خدمنا كيسيون 3، دابا نخدموا كيسيون 4. كيسيون 4 قالك اون ديدوير ا بارتير دو سي زيكواسيون، يعني لي زيكواسيون اللي كنا لقينا في الكيسيون 3 باش خدمنا تيوريم دي ريزولطون ديناميك، تيوريم دي مومون ديناميك. كنا لقينا واحد لي 3 زيكواسيون. غنخدموا بهذيك لي 3 زيكواسيون باش نلقاو لاكسيليراسيون اونغولير تيتا دو بوين دو لا بار. من بعد خصنا انتيغريو ليكسبرسيون ديال لاكسيليراسيون اونغولير تيتا دو بوين باش نجبدو ليكسبرسيون ديال تيتا بوين او كاري en fonction ديالاش دي جي ال تيتا اي تيتا زيرو. كنا خدمنا التيوريم دو ريزولطون ديناميك، كنا لقينا هاد لي دوز اكسبرسيون ديال ار بي ايكال ام ال سير 2 كوسينس تيتا فوا تيتا دو بوين موان تيتا بوين كاري سين تيتا. وهاد ليكسبرسيون هذا بالنسبه لهاد ليكسبرسيون هاد ام جي غادي ندير ليه اش ولي بليس، يعني اش ولي ار ا ايكال ام جي moins ml sur 2 sin θ θ de point plus θ point au carré fois cosine θ. وكنا لقينا التروازيام ايكواسيون باش خدمنا التيوريم دي مومون ديناميك. دابا نغومبلاسيو ار ا و ار بي بلي زيكسبرسيون ديالهم، يعني نغومبلاسي ار ا ب ام جي موان ام ال سير 2 سين θ θ دو بوين بلس θ بوين كاري كوسين θ. ونغومبلاسي ار بي بهاد ليكسبرسيون اللي هو ام ال سير 2 كوسين θ θ دو بوين موان θ بوين كاري فوا سين θ. نلقاو هاد ليكواسيون. دونك كاينش عندي موان ام ال سير 2 هي ديال ليكسبرسيون ديالها بلس ار ا. ار ا رومبلاسيتها بهاد ليكسبرسيون هذا، انا رومبلاسيتها انا بقى ال سين θ موان حيت كاين عندي واحد الموان ار بي. ار بي باش رومبلاسيتها ب ام ال سير 2 فهاد ليكسبرسيون انا رومبلاسيتو هنا. وهنا كاين ال كوسين θ اللي هي هادي ايكالا موان ام ال كاري سير 6 θ دو بوين سير θ دو بوين. دونك دابا شنو نديرو؟ دابا ديش بقى كيف ما هي غنشرو هاد ليكسبرسيون هذا، غتلقاو هاد ليكواسيون هادي يعني موان ام ال سير 2 سين θ. انا عندي بليس ام جي. ام جي باش تضرب غتضرب في ال سين θ، وهاد ليكسبرسيون هذا موان ام ال سير 2 سين θ θ دو بوين في ال سين θ. ال مع ال تولي ال او كاري سين θ تولي سين كاري θ دو بوين. دونك هو هاد ليكسبرسيون موان ام ال سير 2 fois θ point carré cosine θ fois L sin θ. هو l'expression هذا moins ml sur 2 cosine θ θ de point multiplié fois L cosine θ. cosine عطينا cosine au carré θ de point اش بقى كيف ما هي θ de point L fois L au carré وكاين واحد m moins avec moins غادي يعطينا plus ml carré sur 2 θ point carré sin θ cos θ égal à ml carré sur 6 θ de point. غتمشي هاد ليكسبرسيون مع هاد ليكسبرسيون وهاد ليكسبرسيون مع هاد ليكسبرسيون نفاكتوريزي ب ام ال كاري سير 2 θ دو بوين بالموان موان ام ال كاري سير 2 θ دو بوين يبقى لي كوس كاري بلس سين كاري ايكال 1. وهاد ليكسبرسيون هذا عندي ام جي ال سين θ موان ام جي ال سير 2 سين θ عطيني هو ام جي ال سين θ سير 2. غنلقاو هاد ليكسبرسيون هذا. بقينا هاد ليكسبرسيون دابا هاد موان ام ال سير 2 θ دو بوين ديو البارتي ادغواش. نلقاو هاد ليكسبرسيون. انا شنو غادي ندير دابا؟ غادي نضرب في 3 هنا ونديفيزي على ام ال كاري. اش تمشي واحد ال مع الاو كاري شنو غتبقى؟ غتمشي الام مع الام اش بقى 3 جي سير 2 ال سين θ. دابا لقينا ليكسبرسيون ديال لاكسيليراسيون اونغولير θ دو بوين اللي كيساوي 3 جي سير 2 ال فوا سين θ. من بعد قال لكم انتيغرون ليكواسيون دو لاكسيليراسيون اونغولير، يعني خصنا انتيغريو هاد ليكواسيون هادي باش نجبدو ليكسبرسيون ديال θ بوين كاري اون فونكسيون دو جي ال θ اي θ زيرو. شنو غادي ندير دابا؟ هاد دو هادي غادي نجيب لهنا شنو غتولي؟ غتولي 2 θ دو بوين كتساوي هي 3 جي سير ال فوا سين θ، وغادي نضرب في θ بوين à gauche و في θ بوين à droite. غادي نلقى يعني هاد ليكسبرسيون هذا. دابا خصنا انتيغريو هاد ليكسبرسيون هذا. باش نانتيغريو نشوفو واحد الغومارك الا ديريفينا θ بوين كاري سير دي تي الا بغيت نديريفيها بارابور لو طون ميمكنش نديريفيها. شنو خصني ندير؟ خصني نضرب في الديريفي ديال دي θ بوين سير دي θ بوين وندير واحد البيرميتاسيون غادي نلقى هاد ليكسبرسيون هذا، يعني الديريفي ديال θ بوين كاري بارابور
تيتا بوان. دابا عندي الحق نديريفي تيتا بوان كاري بارابور تيتا بوان. بحال اللي عندي دابا الفاريابل ديالي، بحال اللي عندي واحد اكس ايكال تيتا بوان، بحال اللي نديريفي تما اكس كاري بارابور اكس. شناهي هي دو اكس اللي هي دو تيتا بوان. بالنسبه للديريفي ديال تيتا بوان سيغ دي تي راه هو تيتا دو بوان. وهاد سين تيتا بوان إلا شفنا الديريفي ديال كوسينيس تيتا سيغ دي تي هو موان سينيس تيتا بوان. دونك هاد دو تيتا بوان تيتا دو بوان شناهي؟ ما هي إلا ديريفي ديال تيتا بوان كاري بارابور لو طون. وهاد سين تيتا بوان ما هي إلا ديريفي ديال موان الكوسينيس تيتا، حيت أنا عندي سين تيتا بوان. إلا جبت هاد الموان ليه يعني موان الكوسينيس تيتا ديريفي شو عطيني سين تيتا بوان اللي هي هادي. دابا نانتيغري ليكواسيون ديالي من 0 ل تي، يعني من لانستون انيسيال الى واحد لانستون تي اللي تكون فيها لا باغ. بالنسبه لهاد الانتيغرال شنو قلنا؟ هاد دو تيتا بوان تيتا دو بوان شناهي؟ قلنا راه هي ديريفي ديال تيتا بوان كاري. وهاد سين تيتا بوان قلنا راه هي ديريفي ديال اش؟ ديال كوسينس تيتا. ديريفي ديالو عطينا هاد الاكسبرسيون هذا. دابا نغومبلاسيو لي بورن ديال الانتيغرال. بالنسبه لتيتا ا لانستون تي ايكال زيرو هي تيتا زيرو، يعني تيتا بوان لانستون تي ايكال زيرو، يعني بحال نديريفي هادي في لانستون تي ايكال زيرو تكون زيرو. دابا نغومبلاسي ا لانستون تي شنو عطيني تيتا بوان لانستون تي موان تيتا بوان لانستون تي ايكال زيرو اللي هي زيرو. شنو كتساوي؟ كتساوي 3 جي سيغ ال فاكتور دو كوا؟ فاكتور دو موان الكوسينيس تيتا ا لانستون تي اللي هي نسميها انا تيتا ا لانستون تي ايكال هي تيتا موان افيك الموان كوسينس ديال تيتا ا لانستون تي ايكال زيرو اللي هي تيتا زيرو. غادي نلقاو هاد الاكسبرسيون، يعني ان تيتا بوان كاري ايكال 3 جي سيغ ال كوسينس تيتا زيرو موان كوسينس تيتا. دابا حنا لقينا الاكسبرسيون ديال تيتا بوان كاري اون فونكسيون دي جي و ال و تيتا اي تيتا زيرو. دابا نشوفو الكيسيون 5. الكيسيون 5 الكو روتروفي ليكسبرسيون دو تيتا بوان كاري، يعني ديك ليكسبرسيون اللي لقينا في الكيسيون 4 ديال تيتا بوان كاري، ولكن دابا خصنا ايتيليزيو لو تيوريم دو لا كونسيرفاسيون ديال لينيرجي ميكانيك توتال. لينيرجي ميكانيك شنو كتساوي؟ هي لينيرجي سينيتيك بليس لينيرجي بوتونسييل. بما ان لينيرجي ميكانيك كتبقى يعني كتكونسيرفي ايكال واحد كونستانت. دابا نكالكيليو ليكسبرسيون ديال لينيرجي سينيتيك. لينيرجي سينيتيك شنو كتساوي؟ كتساوي 1 دومي ام في جي او كاري بليس 1 دومي ترانسبوزي ديال اوميغا ماتريس زينيرسي في البوان جي ملتيبلي فو اوميغا. كنا لقينا في الكيسيون الاولى بان الفيتاس في البوان جي كتساوي ال سيغ 2 كوس تيتا تيتا بوان اكس 0 موان ال سيغ 2 سين تيتا تيتا بوان ايكغيك 0. الا بغيت نحسب في جي او كاري شنو غادي نحسب؟ هاد لو تيرم او كاري بليس هاد لو تيرم او كاري. شنو عطاني هو ال كاري سيغ 4 تيتا بوان كاري نعمل بها فاكتور دو كوس كاري بليس سين كاري هي 1. دونك في جي او كاري ايكال هي ال كاري سيغ 4 فوا تيتا بوان كاري. بالنسبه للاكسبرسيون هذا ديال 1 دومي ترانسبوزي ديال اوميغا جيست غادي نغومبلاسي في الاول اوميغا اللي هي واحد الكولون ايكال 0 0 تيتا بوان ترانسبوزي ديالها غادي يعطيني واحد اللين 0 0 تيتا بوان. وغادي نكالكيلي البرودوي ماتريسيال، يعني شنو غادي ندير 1 دومي ما تبقى هي واحد جيست ان سكالير 0 0 0 0 تيتا بوان غادي نملتيبلي دونك هاد اللين في الكولون اللي هو 0 اللين في الكولون 0 وغادي نملتيبلي اللين في هاد الكولون. شنو عطاني؟ عطاني هو 1 دومي تيتا بوان ام ال كاري سيغ 2 فوا زد 0 وغادي نملتيبلي في هذا جاني. شنو عطاني لك صافي؟ عطاني هو 1 افيك هاد 1 دومي اللي كاين غتولي 1 سيغ 24 فوا ام ال كاري تيتا بوان كاري زد 0 سكا فوا زد 0 زد 0 فوا زد 0 عطاني واحد 1. دونك كتبقى عندي ليكسبرسيون هذا. دابا غادي نجمع ولكن غادي نضرب في 1 دومي ام، يعني في هاد ليكسبرسيون شنو غتولي 1 سيغ 8 ملتيبلي فوا ام ال كاري تيتا بوان كاري ونزيد عليها هاد ليكسبرسيون هذا يعني 1 سيغ 24 ام ال كاري تيتا بوان كاري. غادي نلقاو لينيرجي سينيتيك كتساوي هاد ليكسبرسيون هذا. دابا خصنا نحسبوا لينيرجي بوتونسييل. حسبنا لينيرجي سينيتيك، دابا نحسبوا لينيرجي بوتونسييل. بالنسبه ليكسبرسيون ديال لينيرجي بوتونسييل، لينيرجي بوتونسييل كيفاش بان له نيشان يقول لك راه لينيرجي بوتونسييل هي ام جي اش بلس كونستون ويحسب هاد الاوتو هذا صافي هو لقى لينيرجي بوتونسييل.
ولكن بعد المره كتكون بليس بعد المره كتكون موان باش نعرفوا حنا بليس ولا موان. الا كان نيفو دو بوتونسيال هنا لتحت، دابا في هاد الكا هادي غنديرو سونتر او، يعني هذا هو النيفو دو بوتونسيال لتحت. لتحت هنا كتكون بليس، يعني لينيرجي بوتونسيال كتكون كتساوي ام جي اش بليس كونستون. اش هو الاوتور، هو الاوتور هذا ام جي اش بليس كونستون. في الكا الثاني الا كان النيفو دو بوتونسيال فوق، هذيك الساعه كتكون موان لينيرجي بوتونسيال كتكون كتساوي موان ام جي اش بليس واحد كونستون. كاين ميثود ثاني باش كنكالكوليو، كيمكننا نكالكوليو باش بالميثود ديال لو طرافاي، يعني ان الديبلاسمون اليمونتير ديال لينيرجي بوتونسيال كيساوي موان ديبلاسمون ديال لو طرافاي. طرافاي ديال من ديال لو بوا، لو بوا حيت واحد فورس كونسيرفاتيف. بالنسبه ديبلاسمون ديال لو طرافاي كيساوي موان لا فورس فوا لو ديبلاسمون ديال او جي. بالنسبه لبي، بي شنو كتساوي؟ هي موان ام جي y 0. كنا لقينا في بروميير كيسيون بان او جي كتساوي ال سيغ 2 سين تيتا x 0 بلس ال سيغ 2 كوسينس تيتا y 0. دابا نكالكوليو الديبلاسمون ديال او جي. الديبلاسمون ديالو شنو كيساوي؟ هو ال سيغ 2 ديبلاسمون ديال سينس تيتا x 0 بلس ال سيغ 2 ديبلاسمون ديال كوسينس تيتا. بالنسبه للديبلاسمون ديال سينس تيتا كيفاش غادي نكالكوليوه؟ غادي نديفيزيو على دي تيتا ونضربو في دي تيتا. هذيك الساعه شنو غادي يوقع؟ غتولي عندي الديريفي ديال سينس تيتا بارابور دي تيتا هي كوسينس تيتا، هو ليكسبرسيون هذا، وغتبقى لي واحد دي تيتا. بالنسبه لدي كوسينس تيتا يعني الديبلاسمون ديال كوسينس تيتا غادي نديفيزي على دي تيتا ونضرب في دي تيتا، غادي يولي عندي هو الديريفي ديال كوسينس تيتا بارابور تيتا شنو هو موان سينس تيتا، غتبقى عندي واحد دي تيتا. دابا غادي نكالكولي هاد برودوي سكالير يعني ديال اش؟ ديال موان بي ديال بي سكالير دي دو او جي. برودوي سكالير ديال هادو شنو غادي يعطيني؟ ام جي y 0 مشاش هاد الموان، يعني كانش عندي ديجا واحد الموان مع الموان اللي كاين في البي، غتبقى غير ام جي y 0 سكالير هاد ليكسبرسيون ديال ديبلاسمون ديال او جي. بالنسبه لبرودوي سكالير هذا راه ما صافي، برودوي سكالير هذا ما زيرو، غادي تبقى لي موان ال سيغ 2 سين تيتا فوا ام جي دي تيتا فوا ال. دونك هو ليكسبرسيون هذا. دابا خصني انتيغري هاد ليكسبرسيون. الا انتيغرينا هاد ليكسبرسيون هذا شنو يعطينا؟ الانتيغرال ديالو شنو هو ام جي ال سيغ 2، لان الانتيغرال ديال موان سينس تيتا شنو هو الكوسينس تيتا، حيت انتيغريوه بارابور تيتا هو الكوسينس تيتا و بليس كونستون دانتيغراسيون. دابا لقينا ليكسبرسيون ديال لينيرجي بوتونسيال وديجا كنا لقينا ليكسبرسيون ديال لينيرجي سينيتيك. دابا نغومبلاسيو في ليكسبرسيون ديال لينيرجي ميكانيك هي 1 دومي ام ال كاري تيتا بوان كاري بلس ام جي ال سيغ 2 كوسينس تيتا بلس كونستون بلس واحد الكونستون ديال لينيرجي بوتونسيال. هادشي كامل كيساوي واحد الكونستون. دونك هادشي شنو غادي يعطيني؟ غادي يعطيني بان 1 سيغ 6 ام ال كاري تيتا بوان كاري بلس 1 دومي ام جي ال كوسينس تيتا ايغال كونستون. لقينا هاد ليكسبرسيون هذا. دابا شنو غنديرو؟ دابا غنضربو في نضربو في الانفيرس ديالها، نضربو في 6 ونديفيزيو على ام ال كاري. غادي نلقاو ليكسبرسيون هذا يعني تيتا بوان كاري بلس 3 جي. هنا حيت نضربو في 6 غتمشي واحد 2 مع 2 غتبقى غير 3 جي سيغ ال، غتمشي ام مع ام، هاد ال هادي يمشي مع الكاري غتبقى غير ال كوسينس تيتا ايكال واحد كونستون. دابا خصنا نلقاو ليكسبرسيون ديال الكونستون. ناخدو الانستون تي ايكال 0. في الانستون انيسيال شنو كان عندي؟ تيتا بوان الانستون تي ايكال 0، يعني بحال نديريفي تيتا 0 نديريفي عطيني 0 و تيتا الانستون تي ايكال 0 ايكال هي تيتا 0. دونك الكونستون شنو تكون كتساوي؟ هي 3 جي سيغ ال كوسينس تيتا 0. دابا نغومبلاسيها في ليكسبرسيون ديالها، نغومبلاسيها هنا شنو تعطيني ديك الساعه؟ غتعطيني بان تيتا بوان كاري ايكال 3 جي سيغ ان فاكتوريزي با كوسينس ديال تيتا 0 موان كوسينس تيتا. دونك لقينا لو ميم اكسبرسيون اللي لقينا في الكيسيون 4. كيسيون 6 قالك ديتيرمين فونكسيون دو تيتا les réactions RA et RB et déduire l'angle pour lequel la barre quitte le mur. كنا لقينا les expressions
ديال ار ا و ار بي، لقينا بان ار ا شنو كتساوي ام جي موان ام ال سيغ دو سين ثيتا تيتا دو بوان بلس ثيتا بوان كاري كوسين ثيتا. هادي كنا لقيناها باش استعملنا تيوريم دي ريزولتون ديناميك. كنا لقينا بان ثيتا دو بوان كتساوي هي 3 جي سيغ دو ال سين ثيتا، وكنا لقينا بان ليكسبرسيون ديال ثيتا بوان كاري كتساوي ليكسبرسيون هذا. دابا شنو نديرو؟ غنغومبلاسيو ثيتا دو بوان هنا، غنغومبلاسيو ثيتا بوان كاري شاني في هاد ليكسبرسيون. يعني شنو تولي ليكسبرسيون ديال ار ا شنو يولي هو ام جي موان ام ال سيغ دو سين ثيتا، و ثيتا دو بوان غومبلاسيتها ب 3 جي سيغ دو ال سين ثيتا. دونك هذا هو ليكسبرسيون ديالها بليس ثيتا بوان كاري غومبلاسيتها ب 3 جي سيغ ال كوسين ثيتا 0 موان كوسين ثيتا. دونك هذا هو ليكسبرسيون ديالها فوا كوسين ثيتا. دابا خصنا نسامبليفيو ليكسبرسيون هذا، يعني ار ا شنو تولي كتساوي ام جي هنا موان ام ال سيغ دو، غادي نضربها في هاد التيرم هذا. شنو تولي تمشي لي واحد ال مع واحد ال، وغادي تولي شنو هي موان ام فوا 3 جي سيغ 4، حيت عندي واحد 2 فوا 2 سين ثيتا هي سين ثيتا او كاري موان ام ال سيغ دو. غادي نضربها في هاد لو تيرم هذا في هاد لو تيرم، يعني حتى في كوسين ثيتا نحسبهم au même temps. بحال عندي كوسين ثيتا 0 فوا كوسين ثيتا هي شنو هي كوس ثيتا 0 فوا كوس ثيتا ملتيبلي فوا 3 جي سيغ ال ملتيبلي فوا موان ام ال سيغ 2. شنو غتمشي واحد ال مع واحد ال، غيبقى عندي موان ام فوا 3 جي سيغ 2 حيت عندي واحد 2 هنا فوا كوسين ثيتا 0 كوسين ثيتا. شنو غادي نولي نحسب موان ام ال سيغ 2 غادي نضربها في هاد لو تيرم في هاد لو تيرم في هاد لو تيرم. بالنسبه لهاد لو تيرم وهاد لو تيرم هذا، هاد لو تيرم فوا هاد لو تيرم شنو هو الكوسين ثيتا كاري فوا هاد لو تيرم، يعني 3 جي سيغ ال فوا هاد لو تيرم غتمشي ال مع ال، الموان مع الموان اشولي بليس، عطينا هاد ليكسبرسيون هذا. دابا نفاكتوريزي بام جي، الا فاكتوريزي بام جي غتولي فاكتور دو 1 موان 3 سيغ 4 سين ثيتا او كاري موان 3 سيغ 2 كوسين ثيتا 0 كوسين ثيتا بليس 3 سيغ 2 كوسين ثيتا كاري. دابا نغومبلاسي هاد السين كاري باش ب 1 موان كوسينس كاري. الا غومبلاسيتو ب 1 موان كوسينس كاري ديك الساعه غادي نشور ليكسبرسيون، يعني شنو غادي تولي ام جي فاكتور دو 1 موان 3 سيغ 4 موان مع الموان تولي بليس 3 سيغ 4 كوس كاري موان 3 سيغ 2 كوسينس ثيتا 0 كوسينس ثيتا بليس 3 سيغ 2 كوسينس ثيتا او كاري. دابا يمكن لي نجمع هاد التيرم هذا مع التيرم، شنو غادي يعطيني؟ دونك نجمع التيرم مع التيرم عطيني هو 9 سيغ 4 كوسينس كاري. دونك هنا شنو عندي 1 موان 3 سيغ 4 هي 1 سيغ 4، وغادي يبقى موان 3 سيغ 2 كوسين ثيتا 0 كوسين ثيتا. هذا هو ليكسبرسيون ديال ار ا، حنا لقينا ليكسبرسيون ديالها. بالنسبه لار بي لقينا ليكسبرسيون ديالها هو هذا، وكنا لقينا بان ثيتا دو بوان عنده واحد ليكسبرسيون، ثيتا بوان كاري عنده واحد ليكسبرسيون. كيف ما درنا بالنسبه لار ا نديرو بالنسبه لار بي، يعني نغومبلاسيو ثيتا دو بوان في هاد ليكسبرسيون و ثيتا بوان كاري شي نغومبلاسيو بليكسبرسيون ديالها في هاد ليكسبرسيون. شنو عندي ار بي شنو كتساوي ام ال سيغ 2 كوسينس ثيتا دو بوان، نغومبلاسيهم شنو تعطيني ثيتا دو بوان نغومبلاسيها ب 3 جي سيغ 2 سين ثيتا، و ثيتا بوان كاري نغومبلاسيها ب 3 جي سيغ ال كوس ثيتا 0 موان كوسينس ثيتا ملتيبلي فوا سينس ثيتا. دابا نسامبليفي هاد ليكسبرسيون هذا. دونك هنا شنو كوسينس ثيتا فوا 3 جي غادا تبقى كيما هي. بالنسبه لليكسبرسيون غادي هاد سينس غادي نضربو في كوسينس ثيتا 0. شنو غادي يعطيني هو موان 3 جي سيغ ال كوسينس ثيتا 0 فوا سينس ثيتا، الموان مع الموان شنو تولي بليس 3 جي سيغ ال كوسينس ثيتا فوا سينس ثيتا. هو هاد ليكسبرسيون هذا. دابا شنو عندي هنا 3 جي سيغ 2، دونك يمكن لي نزيد نحسب هاد لو تيرم مع لو تيرم هذا. شنو غادي يعطيني هو 9 سيغ 2 فوا جي سيغ 2 ال كوسينس ثيتا فوا سينس ثيتا موان 3 جي سيغ ال كوسينس ثيتا 0 فوا سينس ثيتا. نعملو ب 3 جي، يعني نجيبو حدا هاد ليكسبرسيون ديال شنو تولي، وهاد ال هذا غادي ندخلوه لداخل، وهاد ديجا راه يتسامبليفي هاد ال مع هاد ال يمشي، وهاد ال مع هاد ال يمشي، يبقى هاد ليكسبرسيون
لقينا l'expression ديال RB égale 3 mg sur 2 multiplié fois 3 sur 2 cosinus θ fois sinus θ moins le cosinus de θ 0 fois sinus de θ. من بعد قال لك on déduire l'angle pour lequel la barre quitte le mur. أنا عندي la barre en contact avec le sol في le point A et en contact avec le mur في le point B. La barre quitte le mur يعني ما تبقاش en contact avec le mur. ما تبقاش en contact يعني la force de réaction في هاد الكا هادي غتكون كتساوي 0. لقينا بأن RB كتساوي 3 mg sur 2 multiplié fois 3 sur 2 cos θ sin θ moins cos θ 0 fois sin θ. دونك هاد لا فورس تكون كتساوي 0 إيكالا 0. بما أن هادي كونستون غادي يبقى هاد لو تيرم هذا إيكالا 0 يعني 3 sur 2 cosins θ fois sin θ moins cosins θ 0 fois sin θ إيكالا 0. دونك هاد ليكواسيون واش عطيني 3 sur 2 cosins θ fois sin θ إيكالا cosins دو θ 0 fois sin θ. اش نمشي sin θ مع sin θ اش بقى لي هاد ليكواسيون. دابا كيمكن لي نجبد θ إيكالا هي الكوسينس موان 1 اللي هو الارك كوسينيس ديال 2 sur 3 fois cosins θ 0. دونك لوغسكو θ كتساوي arc cosinus ديال 2 sur 3 cosins θ 0 la barre quitte le mur.